خيمة بها يا سحاب المدايب، يا حيها المالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحاب المدايب. محاضرة الليلة مع فضيلة الشيخ الدكتور غازي الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا وهدانا ورزقنا واجتبانا واختارنا واصطفانا، ومن كل ما سألناه منحنا وأعطانا فضلا منه ونعمة وامتنانا. وأشهد أن لا إله إلا الله أنزل علينا قرآنا هدى للناس وبيانا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على سنته إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. طبتم وطاب مساؤكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وحياكم الله وبياكم، وسدد ربي على دروب الخير خطاي وخطاكم، وأسأل الله أن يتقبل مني ومنكم صالح العمل. فالحمد لله ثم الحمد لله على نعمه العظيمة وآلائه الجسيمة، وأعظم نعمة وأكرم منه أن جعلني الله وإياكم من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ما نسجد لبقر وما نسجد لشجر وما نعظم حجر، بل نعظم الله الواحد الديان. غاندي مؤسس دولة الهند العظيم يقول أن البقرة في ديننا أعظم من الأم. قال الأم ترضعك حولين كاملين، ثم بعد ذلك إذا مرضت ابتليت بها، وإذا ماتت اضطررت أنك تشتري كفن ثم تابوت ثم قبر، ثم تلحقك بها تبعات. لكن البقرة نستفيد من حليبها ومن أظلافها ومن قرنها ومن جلدها ومن شعرها، سواء كانت حية أو ميتة. لذلك نحن نعظم البقر. لذلك احمدوا الله عز وجل يا كرام، يا إخوان يا أخواتي، أن جعلكم الله من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. جباهكم لم تسجد إلا لله، وأيديكم لم ترفع إلا لله، ولذلك رحمة الله عز وجل سوف تسعكم جميعا، لأن حبيبكم صلى الله عليه وسلم أخبر أن لله 100 رحمة، ادخر 99 رحمة عنده، وأنزل رحمة واحدة على أهل الأرض يتراحمون فيما بينهم. الفرس ترحم وليدها فترفع حافرها عنه حتى لا تطأه. ربكم جل وعلا رحم فرعون الذي قال أنا ربكم الأعلى، أنا ربكم الأعلى، ومع ذلك أرسل موسى وهارون وقال فقولا له قولا لينا لعله أن يذكر أو يخشى. ومع ذلك أنتم تسجدون لله وتقولون سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. كيف ستكون رحمة الله عليكم؟ ولذلك يا إخواننا، الناس في رحمات الله ونفحاته على صنفين اثنين: أناس للأسف قدموا عقلهم على ذلك وقنطوا من رحمة ربنا جل وعلا، وتجدهم يعظمون تلك السيئة التي يعتبرونها مثل الجبل، مثل هذا الرجل الذي حكى عنه صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح عندما قال أن رجلا أسرف على نفسه بالمعاصي، فقال لبنيه يا بني إن حضرتني المنية والوفاة فاحرقوني وذروا نصفي في البحر ونصفي في البر، فوالله لئن قدر الله علي ليعذبني عذابا لا يعذبنه أحدا من العالمين. لما مات فعل بنوه ما قال أبوهم، فأمر الله البحر فأخرج ما فيه، وأمر الله البر فأخرج ما فيه، فقال الله له لما فعلت؟ قال من خشيتك وأنت تعلم. قال ادخل الجنة برحمتي. الله أكبر على هذه الرحمة العظيمة ربنا جل وعلا. لكن للأسف تجد قوم
يقطبون جبينهم ويتكلون على أعمالهم ويوزعون صكوك غفران للناس، وربما جنة أو نار. مثل هذا الرجل الذي حكى عنه صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أحمد صححه الألباني، أن رجلين من بني إسرائيل متحابين، أحدهم مجتهد في العبادة والآخر أقل منه، وكلما مر المجتهد على المقصر يجده على معصية يقول له أقصر أقصر، فيقول ما لك ولي، ثم يقول له أقصر، قال أبعثك الله علي رقيبا؟ قال اذهب فوالله لن يغفر الله لك، لن يغفر الله لك ولن يدخلك الجنة. أمر الله ملك الموت فقبض أرواحهما فأدخل المقصر الجنة برحمة الله، وهذا أدخله النار. قال أبو هريرة لقد قال كلمة أفسدت عليه دنياه وأخراه. ولذلك رسالة إلى كل مقصر وإلى كل مذنب وكلنا ذاك الإنسان أننا لا نيأس من رحمة ربنا، فرحمته وسعت كل شيء. قل للذنوب إذا تكاثر همها والقلب مكتئب من الزلات، لي في السماء هناك رب يمحو الذنوب ويجبر العثرات. فلذلك ما أجمل أن نتعرض لنفحات الله ولرحمات الله. ثم أيها الكرام، قبل أن أدخل في صلب الموضوع أريد أن أذكر لكم قبل 5 دقائق عن ما حدث قبل أيام في هذه المدينة المباركة، مدينة أبها، من شرذمة جبانة لا تؤمن لا بالله ولا برسوله ولا تعظم حرمات الله ولا بيوت الله. قوم للأسف استهانوا بدماء المسلمين، هم كما حكى عنهم صلى الله عليه وسلم حدثاء أسنان سفهاء أحلام، يأخذون من الليل ما تأخذون، وهذا الإيمان لا يتجاوز حناجرهم، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. والله لئن لقيتهم لأقتلنهم قتل عاد وثمود، فمن قتلهم فإن له أجر على قتلهم إلى يوم القيامة. للأسف هؤلاء القوم وقعوا في حرمات 3: حرمة النفس، حرمة الدم المعصومة. هذا الإنسان العابد الساجد لله عز وجل لما قتله؟ أين هو من قوله جل وعلا ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما؟ أين هو من حرمة بيوت الله وانتهاك تلك المساجد التي فيها تسكب العبرات وتطلب من ربنا الدعوات؟ ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها؟ أين هو من حرمة أهل السنة والجماعة وانتهاكه إلى تلك الفرقة والشرذمة؟ ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم. لذلك يا إخواني ويا أحبابي، أريد أن أقول لكم شيء لابد أن يعلم الآباء والأمهات والشباب والشابات أن استهداف رجال الأمن هو استهداف لنا جميعا، ولابد أن نعلم أنه لا مجاملة ولا محاباة ولا مداراة في هذا الأمن. وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. هؤلاء القوم ما أعطوا حرمة لا لأنفسهم ولا لغيرهم ولا لمجتمعهم. الشعار الذي ينطلقون منه هو الإفساد في الأرض. ولذلك للأسف أنا بقول لكم باختصار من وراء هؤلاء. للأسف بعض بني قومنا يقولون المناهج، بعضهم يقول المشايخ، بعضهم يقول الخطاب الدعوي الشديد، وبعضهم. يا إخواني، وأغلبكم عاقل وأنا أتكلم مع عقلاء، أغلب من يفجر وأغلب من يعمل هذه الأعمال كم أعمارهم؟ كم الذي فعل؟ أليس 21 20 18 22؟ هؤلاء أيام 11 سبتمبر 2003 كم كانت أعمارهم؟ 5 6 سنوات.
أليس بعد إحداث 11 سبتمبر الخطاب الديني تغير؟ أليس المناهج تعدلت؟ أليس المتشددون الذين يزعمون أنهم من المشايخ والدعاة بعضهم قد سجنوا؟ إذن صدقوني أنا أحمل السبب الأول لهذا الفكر هو البيت، هو الأب والأم. للأسف الآباء والأمهات، وأنا بعطيكم قصة يعني قبل فترة، تفجير مسجد الصادق الذي حدث في الكويت. أنا كنت في الكويت قبل فترة. تدرون أن بعض الأمهات عجوز عمرها يتجاوز ربما الظهر فوق 60 مسجونة، وهي تعتبر شريكة في هذا الجرم. لما جاء رجال الأمن لأن ولدها الذي قبض على أحد الأولاد المشاركين في هذه الجريمة، جاءوا يفتشون في البيت، أخذت جهاز الولد وضربت فيه عرض الحائط حتى لا يجدون ربما صور أو محادثات. هي شريكة في هذا الإثم. ربما العاطفة عندك أيها الأب، عندك أيتها الأم، هي سبب في ذلك. أنت تجد أن ابنك قد تغير، تجد أن فكره قد تغير، تجد أن سلوكه قد تغير، تجد أنه بدأ يلعن، بدأ يكفر، بدأ يسب. أنت هنا حاول فيه، انصح، وجه ما ينفع، بلغ الجهات المعنية، لأنك هنا تدخل في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. نحن عرفنا كيف ننصره يا رسول الله مظلوما، لكن كيف ننصره ظالما؟ قال: تكفوا عن الظلم، تكفوا عن الظلم. لذلك يا إخواني، يا آباء يا أمهات، المسؤولية مسؤوليتكم أنتم في الدرجة الأولى. الأبناء والأبنات يعيشون معكم. والله يا إخواني يا آباء أن أغلب من يقبض عليهم الآن وفي السجون ولا كذا، تجد أن في جهاز الآيباد ولا اللابتوب اتصالات مع أناس في ليبيا، مع اتصالات مع أناس في تونس، في الجزائر، والأب غافل لاهي ما يعلم. إذن ما نحمل المناهج ولا الدولة ولا المشايخ المشايخ قالوا كلمتهم، وما في أحد عاقل الآن ما ينكر هذه الأمور. لكن نعود ونقول أن الأمن مسؤوليتنا جميعا، ولا نحابي ولا نجامل. ونتذكر حديث محمد: لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. فوالله إن استهداف يعني الذي جاء لهذا هو مصابنا جميعا. لكن أسأل الله أن يقطع دابر هؤلاء المجرمين، وأن يجعلهم الله شذر مذر، وأن يرحم الله شهداءنا، وأن يحفظ الله أمننا وعقيدتنا وولاة أمرنا، وأن يعز الله هذه الدولة وهذا الدين، إنه أعظم مأمول وأكرم مسؤول. ثم أيها الكرام، لما نريد أن نتكلم على قيم، يعني الآن هذا ما حدث هو غدر وخيانة يقابله وفاء. نجد أن محمد صلى الله عليه وسلم أبو الأوفياء في ذلك. يعني عروة بن مسعود الثقفي كان ذاك على الشرك قبل أن يسلم، جاء يناقش النبي صلى الله عليه وسلم، قال: يا محمد، أنت جئت بدين وجئت بدعوة، والله لو جاءك الأعداء أول ما يهرب هؤلاء الأوباش الذين معك من بعض أصحابه. نظر إليه أبو بكر قال له: أمصص بذر اللات. هذه سبة معروفة في الجاهلية. نظر إليه عروة قال: والله لو لم يكن لك علي يد لأجبتك يا أبا بكر. يعني لو لم يكن لك علي فضل كان أعرف كيف أرد عليك. هو خلق الوفاء، خلق الوفاء الذي تعامل النبي صلى الله عليه وسلم فيه مع الأعداء. لما دعا أهل الطائف وأراد أن يدخل مكة، منعه أبو جهل وأبو لهب وأبو سفيان، فاستجار النبي بالمطعم بن عدي، وكان رأس من رؤوس المشركين، لكن كان عنده أبناء تقلدوا سيوفهم وأجاروا النبي، وطاف النبي بالبيت. وقعت غزوة بدر، مات 70 من المشركين، أسر 70 من المشركين. جاءوا يفاوضونه، قال النبي: والله لو كان المطعم بن عدي حيا وهو مات على الشرك والكفر ثم سألني بهؤلاء الأسرى لأعطيتهم إياه. كل ذلك هو خلق الوفاء، الالتزام بالعهود بالعقود، الالتزام بالعهود والعقود والمواجيب والمواثيق
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان ولذلك أعظم عهد هو العهد مع الله. ابن سلول رأس المنافقين ورأس المجرمين لما مات جاء ابنه عبد الله قال يا رسول الله لو أنك غطيت والدي بردائك وقميصك. ناوله النبي القميص ثم غطي فيه. قال أهل السير وأهل الحديث أن ابن سلول كان قد أعطى رداءه لعم النبي العباس، فأراد النبي أن يكافئه. الناس للناس ما دام الوفاء بهم، والعسر واليسر ساعات وأوقات، وأكرم الناس بين الورى رجل تقضى على يده للناس حاجات. يا أخواننا يا أحبابنا، خلق الوفاء عند حبيبكم صلى الله عليه وسلم ليته فقط عند الأعداء بل حتى عند الجمادات. عند الجمادات لما كان يخطب خطب الجمعة كان إذا تعب اتكأ على جذع نخلة. جاءت امرأة من الأنصار ما رأيك أن أصنع لك منبرا من 3 درجات؟ صنعت له ذاك المنبر. لما أراد أن يخطب بالناس وإذا ببكاء وصوت وصياح في المسجد يلتفتون ما يجدون أحد. ينزل النبي من على المنبر ويذهب إلى جذع النخلة ويضم النبي ذاك الجذع ويقول بكى وصاح لأنه فقد الذكر الذي عليه، والله لو لم أفعل لظل يصيح إلى يوم القيامة. انظروا إلى هذا الخلق والوفاء مع هذا الجذع ومع هذا الجماد. تعالوا إلى وفائه مع زوجاته ومع نسائه. تقول عائشة في الحديث الصحيح والله ما غرت على امرأة كغيرتي على خديجة وأنا لم أرها. كان النبي يا إخوان يذبح الذبيحة ويوزعها على أصدقاء خديجة حبا وفاء لها، حتى مرة قالت له عائشة ماذا تريد من امرأة هلكت من نساء قريش حمراء الشدقين؟ حمراء الشدقين هي المرأة التي سقط أسنانها وبانت لثتها. قال يا عائشة هذه خديجة هي التي آمنت بي يوم كفر بي الناس، صدقتني يوم كذبني الناس، واستني بمالها ونفسها، هي أم أولادي. انظروا الوفاء مع تلك المرأة. ولذلك كلكم يا إخوان يقرأ القرآن وأكيد مرت عليكم سورة المجادلة أو المجادلة. بطلت تلك القصة خولة بنت ثعلبة رضي الله تعالى عنها، زوجها اسمه أوس ابن الصامت. هذا أوس رجل قد احدودب ظهره ورق عظمه وسقط حاجب عينيه وساء خلقه كما وصفته زوجته. مرة جاء إليها كما في سبب النزول فأراد منها شيئا فقال أنت علي كظهر أمي، حرمها عليه. والظهار هو طلاق لكن كان في الجاهلية. ذهب إلى ناديه ثم عاد فأراد أن يصيب منها كما يصيب الرجل من امرأته فوثبته. قالت إليك عني والله لا تقربني حتى أسأل النبي صلى الله عليه وسلم. جاءت إلى النبي قالت يا رسول الله أنت تعلم أن أوسا زوجي قد أكل مالي وأخذ شبابي ونثرت له بطني وهو أبو أولادي، لكن قال لي كذا وكذا. قال الرسول أرى أنك قد حرمت عليه ولا أجد لك حلا. قالت يا رسول الله شيخ كبير ليس له أحد يخدمه غيري. قال أجدك أنك قد حرمت عليه. ما قالت بارك الله فيك وفرصة وأترك هذا الرجل، في عشرة طيبة في وفاء. قالت يا رسول الله عندنا أبناء إن ضممتهم إلي جاعوا وإن ضممتهم إليه ضاعوا يا رسول الله. وهو يقول أجد أنني لا أجد لك حلا. الله حكى عنها في القرآن قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. يا الله حتى جاءها الفرج الرباني وما هانت عليها العشرة. إذا اشتدت رياح اليأس فينا سيعقب ضيق شدتها الرخاء أمانينا، لها رب كريم إذا أعطى سيدهشنا العطاء. جاءها الفرج من الله. للأسف في هذا الزمان الذي عظمت غربته واشتدت كربته وساءت أحواله بعض النساء
إذا خلعت زوجها أرسلت بطائق الدعوة بمناسبة خلع المدعو، أدعوكم إلى الحفلة والمناسبة، وكأنها تحتفل وتوزع الكيك والحلوى لأنها تركت هذا الرجل. أين العشرة الطيبة؟ أين الوفاء؟ أين الخلق النبيل؟ ولذلك أعظم قصة وفاء عرفها التاريخ، تدرون قصة من؟ قصة زينب بنت محمد صلى الله عليه وسلم، التي والدتها خديجة مع زوجها الذي كان على الشرك ثم أسلم، أبو العاص بن الربيع. أمه اسمها هالة بنت خويلد، يعني يصير بنت، هي زوجها ابن خالتها. لما أسلمت زينب جاء أبو العاص قال: والله يا حبيبة إن أباك ليس بمتهم عندي، ولا أكره أن أكون معك في شعب واحد، لكن أخاف أن يقول قومه إنه تبع زوجته وترك دينه ودين آبائه وأجداده، إليك عني. ضغط عليها أبو جهل وأبو لهب: وطلقها ونزوجك غيرها، وهو متمسك بها وهي مسلمة وهو على الشرك. وقعت غزوة بدر، هو مع المشركين والنبي ودينها في جهة أخرى يوقع. وبعدما أسر أخذ إلى المدينة، أرسل النبي من أراد أن يفدي الأسرى فليدفع كذا وكذا، هو فقير ما يملك شيء. أرسلت زينب قلادة قد ورثتها من أمها خديجة، أرسلتها مع أخ لأبي العاص. لما جاء وقدمها للنبي بعد صلاة الفجر، نظر النبي وذرفت من عينيه دمعات، تذكر الحبيبة والوفاء خديجة، ثم نظر إلى أصحابه فعرفوا ما يريد، فقال: ألا تطلقوا لها أسيرها؟ ألا تطلقوا لها أسيرها؟ قالوا: فعلنا يا رسول الله. ثم ناوله الرسول القلادة فقال له: ألا أرجعت إلي بنيتي زينب؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري عن أبي العاص، قال: حدثني فصدق ووعدني فأوفى. رجع إلى مكة ثم قال: يا زينب أنا قد عاهدت والدك وارجعي إليه والحقي بأهلك. ذهبت إليه، القلب لا زال متعلق والوفاء والذكرى لا زالت موجودة. لما ذهب بتجارة إلى الشام جاءت سرية لأبي بصير ويوقع ويقبضون عليه ويهرب ويفر منهم أسيرا حتى يدخل إلى المدينة ويدخل بيت النبي ويستجير بزينب. وتأتي زينب إلى النبي بعد الصلاة قالت: أجرت يا رسول الله. فقالوا: أجرنا من أجرتي؟ من هو؟ قالت: أبو العاص مرة أخرى، فأجارته. الوفاء والخلق الطيب بينهما. ثم بعد ذلك لما يرى هذا الوفاء يأتي بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. كم نحتاج يا إخواني في هذا الزمان إلى هذا الخلق، وبالذات خلق الوفاء بيننا كبيت كأسرة، خاصة في هذه الأجواء وفي ظل تلك التحديات التي تواجه الأسرة. ولذلك من الأشياء التي تعين على الوفاء أمور، منها هو الثقة المتبادلة والأمان النفسي الذي يكون بيننا كأزواج. للأسف بعض الأزواج يجعل امرأة تعيش في قلق وفي نكد وفي خوف وفي اضطراب. انظر إلى عائشة لما قالت: يا رسول الله، كما في مسند أحمد: أرأيت لو كان عندك إبل تريدها أن تذهب إلى شجر قد أكل من ثمره وشجر لم يؤكل من ثمره، أنت تجعل إبلك إلى أن تذهب يا رسول الله؟ قال: أنا أجعل إبلي تذهب إلى الشجر الذي لم يؤكل من ثمره. قالت: كذلك أنا، يعني أنا البكر، أنا الصغيرة. هو أمان نفسي لها، هي تبغى تشعر بالأمان، تبغى تشعر بالراحة. ألا تكنيني يا رسول الله؟ قال: أنت أم عبد الله. اختار أحسن الأسماء وأفضل النداءات. هذه من الأشياء التي تعين. كذلك يا إخواننا نبتعد سواء من الرجل أو من المرأة من الغيرة الزائدة، وبالذات الرجال لما يأتي للمرأة ويقول: أيهما أفضل عندك؟
أنا أو أهلك، أنا أو أبوك، أنا أو كما قال أحمد بن حنبل قال: وإياك أن تجعل نفسك وأهلها في ميزان واحد، إما أنا أو أهلك، فإنها وإن قدمتك على أهلها فإنك سوف تعيش بنكد يومي. كذلك من الأمور التي تعين على الوفاء هي المداراة والمجاملة. لما جاءت امرأة إلى النبي كما في الحديث الصحيح قال: كيف أنت منه؟ قالت: لا ألوي له أمرا، يعني لا أعصي له أمرا. قال: الجميه فإنما هو جنتك وهو نارك. وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يقول للرجل: فدارها تعش بها. يعني لابد أن يعلم الجميع أن كل واحد منا لم يتعمد إغضاب الآخر حتى تحدث المشاكل. لذلك لابد يا إخواننا أننا نقبل بعضنا على ما نحن عليه، ولا نحرص على ما يسمى بالمقارنة، لأن كل إنسان ذكر أو أنثى الله عز وجل أعطى كل واحد منا شخصية معينة، أنت من خلالها تستطيع أن تتأثر أو تؤثر على الآخر. أعطيكم مثال. نحن مشكلتنا يا إخواني يا أخواتي أن أحدنا يعيش مع الآخر سنوات وإلى الآن ربما لم يفهم نفسية الآخر. ترى كل إنسان له شخصية وله طريقة وله صبغة معينة من خلالها تستطيع أن تصل إلى هذا المفتاح الذي تؤثر عليه، سواء كان عندك في العمل أو جار أو أي إنسان أو زوجة أو ابن. النبي لما كان يوزع الغنائم ويقسمها يأتي أعرابي بدوي ويجذب النبي حتى يؤثر على جنبه: اعدل يا محمد فليس المال مالك ولا مال أبيك. يأتي أحدهم يقول: دعني أطير عنق هذا الزنديق. قال: دعه. فبعد ذلك لما يعطيه النبي ويعطيه حتى رضي، جعل الرسول قاعدة هذا يعرفها من يهتم بأنماط الشخصية. قال: إن مثلي ومثل هذا الرجل كمثل صاحب ناقة شردت ناقته فصار الناس يطلبونها يعني يلحقونها. قال: يا قوم خلوا بيني وبين ناقتي، يعني أنا أعرف كيف أتصرف. فأخذ من خشاش الأرض فناولها فسكنت. تخيلوا كيف لو الرسول قال: طيروا عنقه، كيف سيكون رد هؤلاء الناس؟ يقول: هذا محمد يقتل أصحابه، هذا محمد يفعل كذا وكذا. لكن تعامل معه على حسب شخصيته وعلى حسب طبيعته. فلذلك حتى في البيت لما جاءت حفصة وقالت عن صفية زوجة النبي: أنت بنت يهودي، سبتها، بكت. جاء الرسول ولاطف الجو فقال: لما تفخر عليك حفصة؟ أنت تحت نبي أنا، أنت أباك نبي موسى، أنت عمك نبي هارون، فلما تفخر عليك حفصة؟ أعطاها على الجو المناسب لها. لذلك لابد على كل واحد منا أن يفهم نمط شخصية الطرف الآخر. أنا أبغى أعطيكم مثال سريع ومن خلاله إن شاء الله تفهمون كثير من الأمور. نأتي مثلا على الأزواج. الآن أغلب شخصياتنا نحن كرجال نهتم، يعني إذا أردنا أن ندخل في موضوع بيننا وبين أسرتنا نحب ندخل مباشرة، لكن المرأة مقدمات وتحب أن تدخل يمين ويسار حتى تصل إلى مقصودها، ما تدخل مباشرة. تجد أن الرجل إذا تعب التزم الصمت، لكن المرأة في حال التهب والإرهاق تجدها تنشغل هنا وهناك وتختلف بطبيعتها عن الرجل. الرجل إذا أحب المرأة قبلها كما هي ولا يغير شيئا منها، بينما المرأة إذا أحبت الرجل تملكته، مع من تذهب ومع من تأكل ومع من تشرب، وانتبه ولا تذهب ويسافر، سلوا لأخيكم التثبيت فإنه الآن يسأل. تجدون يعني هنا أيضا أن الرجل غالبا ما يخاف من المستقبل ولذلك يحب التخطيط، لكن المرأة دائما تعيش واقعها، وأهم شيء نأكل نشرب نحن بخير، الناس لا يشوفوننا، الناس لا ينقدون علينا، تعيش واقع. هنا الشخصيات المختلفة فيما
بيننا من خلالها نستطيع أن نصل إلى الطرف الآخر. يا إخواني، يعني سنة 1435 للهجرة جاءتنا إحصائية من وزارة العدل أن عدد الزيجات 132 ألف حالة زواج، بينما عدد صكوك الطلاق 32 ألف حالة طلاق. 32 ألف حالة طلاق في سنة 1435، هذا عدد ليس بالهين وليس بالسهل. لذلك هنا توجد مشكلة. هل المشكلة من الرجل؟ هل المشكلة من المرأة؟ هل المشكلة من المجتمع؟ هل المشكلة بمن؟ أنا أقول المشكلة للأسف الشديد أننا يعني ما عندنا تلك الصراحة التي ينبغي أن تكون بيننا، وما عندنا لغة الحوار. الآن مع الواتساب والتويتر والفيسبوك وسناب شات، يعني أحدنا صار يعيش في عالم فرضي، عالم آخر، وتجد والعياذ بالله له عدة شخصيات، يتقلب وتجد له شخصية يعني وهمية في الجهاز، وربما يظهر على حقيقته. ما أتمنى أنني أزعجكم أنه يقول لي رئيس هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر عندنا في المنطقة الشرقية أنه من 20 إلى 30 في الأسبوع يقبضون على رجال أو نساء، للأسف إما يكون طبعا أغلبه متزوج يكون شاذ، إما يرسل صور شاذة أو أنه يطلب أشياء محرمة أو أنه، وتجد بالنهاية أبو عيال وموظف وعاقل ويدخل في وساطات وطل. أين تكمن المشكلة؟ تكمن المشكلة أننا للأسف ما عندنا مصداقية بأنفسنا، ما عندنا الثقة بأنفسنا. ولذلك أنا دائما أقول إذا أردنا أن نكون ناجحين في بيوتنا، في أعمالنا، في مجتمعاتنا، لابد أننا نكون صرحاء مع أنفسنا ويكون عندنا توازن في حياتنا. يا إخواني، سلمان الفارسي لما أبو الدرداء كان يصوم النهار وكان يقوم الليل وكان على عبادة، لكنه ما كان عنده توازن في حياته وما كان عنده فقه الأولويات، كان قد أهمل بيته حتى أهملته زوجته. بعد ذلك لما قدم الطعام سلمان قال له كل فأكل، لما أراد أن ينام بعد العشاء أراد أن يقوم الليل قال نم حتى قبيل الفجر قام، ذهب إلى النبي وحكى له الخبر، قال صدقت أنت يا سلمان، صدقت يا سلمان، إن لأهلك عليك حق، إن لربك عليك حق، إن لنفسك عليك حق، إن لزوجك عليك حق. إذن الأمور الاجتماعية والأمور الحياتية تحتاج يا إخواني إلى أولويات، وتحتاج إلى توازن، ثم تحتاج إلى ثقة بالنفس وحب المبادرة. أعظم شخصية موسى عليه السلام عندما بادر ونزل وكان واضحا مع أبو الزوجة من البداية، ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. أنا واضح معك، تبغاني أعمل 8 سنوات 10 سنوات ما تلومني. كان لذلك كم نحتاج إلى الوضوح، كم نحتاج إلى الثقة. نعم قد تفشل في بداية حياتك، قد تسقط في بداية حياتك، لكن صدقني أن الفشل الحقيقي عندما تبقى في مكانك، لا تحاول أنك تتحرك خطوة إلى الأمام. لا شك أن الغزال يعتبر من أسرع الحيوانات، لكن مجرد ما يلتفت التفاتة بسيطة إلى الوراء يكون فريسة سهلة للفهد للأسد إلى غير ذلك. بالأمس وأنا كنت عائدا من النماص اتصلت علي قالت يا شيخ بنتي عمرها 19 سنة وهي الآن بصدمة نفسية وتعبانة، وعمر زواجها 2 أسبوع، تزوجت ولد وشاب من أسرة طيبة، لا وهو موظف وعمر الزواج 2 أسبوع. تفاجأت أنه في الأسبوع الثالث عندما أراد أن يذهب إلى عمله وكان عنده جهازين جوال 2، نسي واحد في البيت وهي تعرف الرقم السري. تفاجأت أن هذا الشاب العريس الذي لا يتجاوز العرس 2 أسبوع يراسل فتيات
بل إنه قد أرسل صور زوجته إلى معشوقته ويخبرها عن ما يحدث في البيت، وين يأكلون وماذا يأكلون وأين يذهبون وماذا يصنعون. البنت مجرد ما قرأت انصدمت، اتصلت على أمها وقالت أنا ما يمكن أجلس دقيقة واحدة في هذا البيت. جاءت الأم يعني أخذت البنت وتقول يا شيخ ما رأيك؟ ماذا نصنع؟ ايش رايكم يا آباء؟ أعطونا الحلول، أعطونا الحلول. كلم إخوانها. ايش رايكم؟ مصيبة. يعني هذا الرجل امرأة متزوجة ويثقون فيه ويتفاجئون أنه يخرج أسرار البيت. جاء الرجل بكى بكاء مرا واعترف بذنبه واعترف بخطئه وقال تبت وما عاد أعودها. هل تتوقعون أن الثقة تعود بسرعة؟ هل ممكن رجل يصل به الحال أنه يرسل صور زوجته إلى أخريات؟ هذا ممكن أنا أؤمن على بنتي؟ هل يعني لاحظت المصيبة والحالة النفسية؟ لذلك هنا تحدث المشاكل، عدم الوضوح، عدم المصداقية. يا جماعة لما نقرأ سورة القصص ونجد أن الرجل الصالح كيف حرص على موسى وكيف حرص على تلك الشخصية المتوازنة وتلك الشخصية الصادقة، عنده روح المبادرة فسقى لهما ثم تولى إلى الظل. الانكسار بين يدي الله، كان صادق مع الله. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. صح أنا ساعدتهم، صح أنا أعطيتهم، مع ذلك أنا فقير عند غناك، أنا ضعيف عند قوتك. ما اغتر بعلمه ولا بنسبه ولا بحسبه ولا أنا ولد فلان. ثم بعد ذلك لما سقى لهم وتولى الظل، لما جاءته تلك الفتاة الحيية الصادقة، كان واضح مع والدهم لما فر من فرعون، قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. نجوت، تأمين نفسي وتأمين عاطفي. يا أبت استأجره، التلميح، إن خير من استأجرت القوي الأمين. أعظم صفة للرجل الصالح الصادق الذي ممكن أنا أرتضيه لبنتي لأختي أن تكون عنده الأمانة، أن تكون عنده القوة، أن تكون عنده الشخصية الملائمة، الوضوح في التعامل مع الآخرين. لذلك هي شخصية موسى الناجح الذي عنده غيرة على بيته. لما رأى نار قال لهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها. خوف على بيته وعلى زوجته، أنا أتيكم بالرزق، أنا أتيكم بالخير، أنا أرى وأخبركم. لذلك للأسف نستهين بأعراضنا وبأنفسنا، خاصة في ظل سناب شات وفي ظل الصور. تسوي البنت شكشوكة صورتها وأرسلتها إلى 100 بنت، تسوي مكبوس وأرسلتها. أصبح للبيوت، أصبحت ما عندنا أسرار، ما عندنا أسرار. ولذلك ولد عندنا شخصيات غير متزنة من النساء. ولد عندنا امرأة فشاشة للأسرار، امرأة للأسف يعني تخرج أسرار البيت. في الحديث الصحيح لما إبراهيم زار بيت إسماعيل وجد زوجة إسماعيل أين أبوكم؟ قالت ذهب لنا ويأتي لنا بالرزق. قال كيف أنتم؟ قالت نحن في فقر ولا نأكل ولا نشرب ونحن في ضيم. قال سلمي عليه وقوله يغير عتبة الباب. مباشرة، لأن هذه البنت ليست كفؤ لك. بينما لما جاء بعد مدة وجد تلك المرأة التي قالت نأكل ونشرب وبخير ونعمة وبستر وما أخرجت أسرار البيت. قال قولي لو يثبت عتبة الباب. بناتنا الآن لو تسوي لزوجها ليلة رومانسية نشرتها في الواتساب ونشرت الشمع ونشرت العطور وعارت ملابسها للنساء. يا إخواننا كيف تأتينا المصايب وكيف تأتينا العيون وكيف ينتشر السحر والشعوذة إلا بالاستهانة بهذه الأمور. لذلك أنا أوجه رسالة وأختم بها للشباب وللشابات الذين هم جيل المستقبل. احرصوا يا رعاكم الله
على أن تكون عندكم الثقة بأنفسكم، وأن يكون عندكم حب التفاؤل لدينكم ومجتمعكم وأنفسكم. ابن عباس لما كف بصره وأصبح كفيف البصر قيل له استريح يا ابن عم رسول الله، قال إن يذهب الله من عيني نورهما ففي فؤادي وقلبي منهما نور، وعقلي ذكي وقلبي ما حوى دخل وفي فمي صارم كالسيف مسلول. يا أيها الشاب احرص على الجليس الصالح الطيب الذي يعينك على الخير. ترى السلف كانوا أول ما يسألون الله يا رب يا رب ارزقنا جليسا صالحا. إذا دخلوا مدينة أول ما يدعون الله بالجليس الصالح الطيب الذي يعين على الخير. اجعل لك خطة مدروسة، كن صاحب همة وصاحب هدف. لن تكون النملة أفضل منك التي كان عندها حسن الخلق وتفكير إيجابي ولم يكن عندها خلق الأنانية. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، حب الخير للغير، ولا يحطمنكم سليمان وجنوده. ادخلوا مساركم تفكير إيجابية، ما في سلبية مع الآخرين وهم لا يشعرون. كن عندك غيرة على دينك وعلى وطنك وعلى أهلك وعلى نفسك، مثل هذا الهدهد: إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقوما يسجدون للشمس من دون الله. كن مثل هذا الغراب الذي كان ما ينام ولا يسهر ولا يضيع الوقت، فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قابيل وهابيل. كن يا أخي الكريم وكن مثل النحلة، هذه النحلة التي وصف حبيبكم صلى الله عليه وسلم المؤمن مثل النحلة. قال في الحديث الذي رواه مسلم: المؤمن كالنحلة، إن أكلت طيب، وإن وضعت طيب، وإن وقعت على عود لا تكسره ولا تفسده. هذه النحلة. أتعجز أو أتعجزين أن نكون مثل النحل، نافعين لمجتمعاتنا ولأنفسنا ولأهلينا ولأوطاننا، ما نفسد غيرنا ولا نبتز غيرنا ولا نؤذي غيرنا. نكون يا إخواننا مفاتيح للخير مغاليق للشر. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله عنده خزائن الخير وخزائن الشر، فطوبى شجرة عظيمة في الجنة لمن كان مفتاحا للخير مغلاقا للشر، وويل، هذا وادي في جهنم، لمن كان مفتاحا للشر مغلاقا للخير. ادعو الله عز وجل أن يجعلك مفتاحا للخير. ولذلك يا إخواني أختم بهذا الذكر وهذا الدعاء، لعل الله عز وجل أن يربط على قلبي وقلبك ونكون مفاتيح للخير. ترى سعد بن أبي وقاص في مسند أحمد مرة دخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم ووجد عثمان بن عفان، هذا الصحابي الجليل المعروف، فسلم سعد على عثمان ما رد على سعد السلام. عاد سعد وقال: السلام عليك يا عثمان. ما عاد عثمان وما رد على سعد السلام. غضب سعد وذهب إلى أمير المؤمنين عمر يشتكي: أحصل في الإسلام شيء أسلم على عثمان ولا يرد علي السلام؟ فبعث عمر على عثمان: لم لم ترد على سعد السلام؟ قال: ها والله يا أمير المؤمنين لم أره. قال سعد: والله لقد رأيتني. قال: والله لم أرك. قال: والله لقد رأيتني. تخيلوا المنظر يا إخواني، كلاهما من العشرة المبشرين في الجنة، وهذا يقسم وهذا يقسم. ثم يقول عثمان: والله يا عمر ويا سعد إني أكون في شأني ثم أتذكر الشيء فيختم الله على قلبي وعلى بصري وأنسى. فقالوا: ما الذي أهمك وأغمك وأنت صاحب رسولنا صلى الله عليه وسلم؟ تتوقعون يا إخواني ويا شبابنا ما الذي أهم وأغم عثمان؟ هل هو كاس السوبر بين الهلال والنصر، أو الذي أغم وهم عثمان آخر موديل سيارة والجنود، ولا آخر جوال، ولا آخر موضة؟ قال: الذي أغمني وهمني أننا كنا ذات مرة جلوس مع النبي صلى الله عليه وسلم، فقال كلمة
ما قالها مسلم إلا استجاب الله له. فقال عثمان: كنا ننتظر هذه الكلمة، لكن جاء أعرابي فأشغل النبي ومات ولم يقلها، فكلما أتذكر أنسى. عرفت الآن ما الذي أهم وأغم عثمان. قال عمر: أنا أول مرة أسمع بهذا الكلام. قال سعد: أنا أعرف هذه الكلمة، أنا أعرف هذه الكلمة. وبدأ سعد يفتخر عليهم، يقول: أنتم تعلمون أنني من أخوال النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه لما قام من مجلسه تبعته قبل أن يدخل إلى بيته، فقلت: يا رسول الله، أنت قلت كلمة ما قالها مسلم إلا استجاب الله له، ليتك تقولها يا رسول الله. قال: نعم يا سعد، والذي نفس محمد بيده، كلمة ما قالها مسلم إلا استجاب الله له. الكلمة: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، إني كنت من الظالمين. هذه الكلمة التي ذكرها الله في سورة الأنبياء قالها يونس في 3 ظلمات: في ظلمة الليل، وفي ظلمة البحر، وفي ظلمة الحوت، ظلمات بعضها فوق بعض. قالها لما قالها كما حكى ربنا عنه في القرآن: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قالت الملائكة: يا الله، صوت نعرفه من رجل نعرفه في مكان لا نعرفه. تفتحت لها أبواب السماوات فجاءه الفرج الرباني فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. فلذلك العلماء يقولون أن هذا الذكر ليس خاص بيونس، فلذلك رسالة إلى كل مهموم وإلى كل مغموم وإلى كل مكسور وإلى كل عقيم وإلى كل من يبحث عن وظيفة وإلى كل من به داء ومرض وسحر وعين: كرر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فوالله إنها الشفاء والدواء وإنها العلاج، لأنها وصفة ربانية سماوية. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يديم علي وعليكم الستر والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم رضنا وارض عنا، وأكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، واعطنا ولا تحرمنا. اللهم أدم على هذه البلاد أمنها واستقرارها وعزها ورخاءها. اللهم احفظنا يا ربنا عن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا، ونعوذ بك اللهم أن نغتال من بيننا يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لكل خير، اللهم اجعله هاديا مهديا راضيا مرضيا. اللهم أدم على بلاد الحرمين أمنها واستقرارها يا الله، وارحم شهداءنا وانصرنا على القوم الظالمين، وانصرنا على القوم المجرمين، وانصرنا على القوم الفاسقين. اللهم وفق ابناءنا وبناتنا إلى كل خير. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر وارحم لمن أوصانا بالدعاء ولمن أوصيناه بالدعاء ولمن له حق علينا يا رب العالمين. يا الله لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وجزاكم الله عنا كل خير على حضوركم وعلى إنصاتكم، وجزى الله من كان سببا في هذا اللقاء. اللهم بارك له في أهله وفي ذريته وفي عقبه يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وبارك الله فيكم جميعا. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة
شكر الله.